أهلا يوتيوب، معكم زاك. اليوم معي ضيف أتشرف أن أعرفكم عليه. جورجيوس، شكرا على حضورك معي اليوم. أهلا أهلا حبيبي. جورجيوس مسلم سابق مسيحي ولاجئ هنا في ألمانيا، اضطر أن يترك وطنه في السعودية بسبب الاضطهاد الديني الذي واجهه. جورجيوس ليس اسمه الحقيقي ويفضل أن تبقى هويته مجهولة، حذرا من التعرض من بعض المجموعات المتطرفة بما في ذلك حسب فهمي السلطات السعودية. قصته من القصص التي في نظري تحتاج لانتباه أكثر كثير، ومثال من أمثلة كثيرة توضح لنا أهمية الدفاع عن حرية المعتقد للكل كجزء أساسي من كرامة الإنسان من مجتمع سليم، بغض النظر لو كانت هذه المعتقدات تتفق مع معتقداتك أو لا. أوكي جورجيوس، ممكن تحكينا شوي عن تركك للإسلام وإيش اللي خلاك في بيئة منعزلة مثل اللي كنت فيها حسب فهمي، أنك تبحث عن شيء آخر؟ ممكن تحكينا عن الموضوع شوي؟ نعم أكيد. وشاء الله يمسك بالخير وجميع المستمعين. آمين. حقيقة موضوع ترك الإسلام بالبداية مو يعني إن صح التعبير بحث عن ملاذ آخر للاستقرار، إنك تكون آمن زين، أو إنك تكون أكثر حذر في تعاملك مع اللي يؤمنون بوجود إله أو وجود خالق. هو بالنسبة للمؤمنين ككل زين، سواء كانوا مسيحيين أو مسلمين أو يهود، سميهم ما شئت، أصحاب المعتقد اللي يعتقدون بوجود خالق بشكل كامل. أيوة. عام. يعني المفترض أن يكون يعني توجههم ونظرتهم يعني لطبيعة هذا الخالق، أنها تكون طبيعة علاقة بين شخصين يتبادلون الثقة. أيوة. ما يكون في إن صح التعبير طعن بالظهر أو مكر أو غدر أو تصير خيانات، أو أنك تتعب نفسك في إيمانك بشيء أنت ما عندك ثقة فيه وما يكون لك رجاء فيه أصلا من الأساس، أو ما يكون لك يعني ضمان عنده. الله خير الماكرين. طبيعي، هذا وجهة نظر المسلمين والإسلام في يعني في طبيعة الله. يعني حتى في أحاديث ذكرت أنه واحد الصحابة أظن أبو بكر لما قال لو وضعت إحدى قدمي بالجنة والأخرى خارج الجنة ما أمنت مكر الله. طبعا نتكلم عن أبو بكر اللي هو أفضل الصحابة بعد الأنبياء، المفترض يعني المفترض أن يكون أفضل الناس أو أفضل الخلق بعد الأنبياء، وأفضل الناس من ناحية اتباع محمد واتباع سنة محمد واتباع كاتب قرآن محمد وتعاليمه وتشريعاته وفقهه، جميع ما يحتويه هذا الدين من معتقد. ما أمن مكر الله. طيب أنا على أساس اللي جاي بعد 1400 سنة أثق فيه وهو في صدر الإسلام من الأساس؟ هذه من ضمن الإشكالات. ضمن الإشكالات الأخرى أنك تضع الله كمضل، تضع الله يعني في خانة المزاجية. يعني كمثال، وإذا أردنا أن نهلك قرية أمرنا مترفيها ففسقوا فيها فحق عليهم العذاب. يعني الأمر هنا الترف أو إظهار مظاهر الترف أو الفسق أو إظهار منكر معين، الآمر هنا الله أصلا. يعني الله يعني أنت شكلك مو عاجبني كذا راح أدخلك النار، لكن ما في مبرر أن يدخلك النار. أحط لك كيلو مخدرات في شنطتك وخلي الشرطة تمسكك وتحكم بالمؤبد. هذا بكل بساطة، هذا اللي سواها الله في هذه الآية. هذه من ضمن الأمور اللي تزعزع ثقتك يعني مع المفترض أنه خالقك وأنت مؤمن فيه وتقيم شرائعه وفرائضه سننه كل ما أمرك فيه واستحسنوا أنك تعمله، أو يعني شغلات ما قال لك إنها واجبة، ممكن قال لك إنها إذا سويتها صار يصير لك كذا وكذا وكذا، يصير لك نهر
يصير لك كذا حورية مثلا في الجنة، وإذا سويت كذا ممكن يبنى لك قصر لبنة من فضة ولبنة من ذهب. الإغراءات هي فوق هذا لو عملت ما عملت، تحس كأنه واحد قاعد يلعب شطرنج وقاعد يلعب من الجهتين. الموضوع أغلب ما يكون بالمجازفة، نظام اكشط واربح. تعرف اكشط واربح صح ولا لا؟ ايش تربح؟ اكشط واربح. ايه يعني انت تشتري اوراق اليانصيب هذه، تكشطها انت ما تدري، انت دافع قيمتها، انت ما تدري انت راح تربح ولا راح تخسر، وهي اللعبه الاغلبيه انك خسران فيها، يعني ممكن يربح فيها واحد اثنين، لكن البقيه منه العوض وعليه العوض. من جهه وأعتقد في الإسلام المعتقد الإسلامي ووصف القرآن لله بهذه الطريقة تختلف شوي عن عن طريقة الوصف، وأعتقد نوعا ما الصراحة لهذا هذا التعريف لله، حتى مع أنه يعني في ناس أعطوا هذه المشاكل لأديان أخرى، لكن أعتقد أنه في القرآن أنه في القرآن هذا الموضوع واضح أكثر. صحيح. موضوع أنك يعني حتى يعني ما يعطيك مجال أنك مثلا أنك تتساءل عن حاجة أنت صار عندك إشكال فيها مثلا، أو صار عندك شك فيها، أو صار عندك عدم قناعة بالإجابة المطروحة عندك، اللي طرحت لديك إجابة. مثلا تسألك سؤال وتجيك إجابة ما هي مقنعة، يعني تمام الإقناع، زين، وأنا عارف أن تفكير الناس مو واحد من ناحية المستويات وكذا، وعارف أنه ممكن قناعاتي اللي خلتني مثلا أترك الإسلام وأعتنق معتقد آخر ممكن تفرق عنك، تفرق عن فلان، وهذا طبيعي عند البشر، يعني من ناحية الذكاء، من ناحية التفكير، من ناحية طريقة التفكير، من ناحية أسلوب الإقناع، يفرق من بشر لبشر. لكن لما يكون جميع العقول متساوية أمامك، زين، ورغم أنه فلان خلاص اقتنع بإجابة مثلا سمعا وطاعة، لكن الآخر ما اقتنع فيها سمعا وطاعة، أنا كيف أقنعه سمعا وطاعة هذه؟ وين أصرفها سمعا وطاعة؟ يعني مثلا كمثال الآية اللي تقول لا تسألوا عن أشياء تبدو لكم تسؤكم، يعني هذه أكبر مصيبة. يعني معليش، أنا أعتقد في اعتقاد ويصير لي إن صح التعبير حمية ودفاع عن هذا المعتقد، زين، لازم يكون أنا عارف عن إيش أدافع، لازم يكون عندي فكرة وتصور يعني كافي، مو بالضرورة أني أكون ملم بجميع العلوم يعني أصول الدين علشان أجاوب فلان من الناس، لا، يكون عندي فكرة عن موضوع الإجابة أو السؤال اللي يطرح علي. موضوع أني مثلا يجيني واحد مثلا، لو نفرض أني مسلم، يجيني واحد مسيحي أو يهودي أو لا ديني أو سموا ما شئت مخالف للإسلام، واقول له سمعا وطاعه، ينفع اقول لليهودي سمعا وطاعه، يمكن ما ينفع للمسيحي، يمكن ما ينفع للملحد، يمكن ما ينفع للديني، ممكن ما ينفع للهندوسي. الاجابات تتفاوت، اصلا العقليات ما هي واحده. يعني اليهودي ينظر لله بطريقه غير اللي ينظر لها المسيحي، غير اللي ينظر لها المسلم، البوذي، الهندوسي، اصحاب المعتقدات بشكل اخر. طريقه تفكير الناس تجاه الانبياء، تجاه الله، تجاه حتى الامور الغيبيه، ان صح التعبير غيبيه، موضوع معجزات من المعجزات، حتى الناس هذه تنظر لها بطريقه اخرى. فانا اذا ما احترمت وما وضحت طريقه ايماني في هذه الامور الغيبيه للي مو معتقد فيها مثلا، انا على اساس على اساس يعني انشر دعوه، او يكون لي دعوه، ويكون لي حاله تبشيريه او دعويه او رعويه ان صح التعبير مع الناس الاخرين، خطا من الاساس. هذا اكبر دليل انه يعني الاسلام لا يمكن انك يعني انك بكل بساطه ان صح التعبير انك تناقش مناقشه. اذا انت بتناقش مسلم، نصيحه مني لك تكون ماسك شيء بايدك دفاعا عن نفسك مو هجوم. فاللي اعتقد اللي بتقوله انه المواضيع الغيبيه الواحد ما في يناقشها بشكل منطقي ولا لا، هو شوف، موضوع الغيبيات بشكل عام
بشكل منطقي كعقليا كبشريا. يعني شوف، أنا بذكر لك قصة شخصية مسيحية قديمة زين عشان أوصل لك الفكرة موضوع الغيبيات. أوكي. كان في قديس اسمه أغسطينوس زين، أيوة. من الشخصيات المسيحية. هذا الرجل يعني كان يعني مؤمن بالله الرجل ومسيحي، يقر بوجود خالق وبالإيمان المسيحي يقر فيه يعني. الرجل هذا كان يتمشى على شاطئ البحر يعني، وكان يحاول يعني يستوعب فكرة الله بشكل كامل، أو يحاول يحتوي الله بشكل كامل زين. فشاف طفل صغير يحفر حفرة صغيرة على شاطئ البحر، والطفل هذا يركض ويحط مي من شاطئ البحر ويحطها بالحفرة. فيسأل الرجل هذا ايش تسوي يا طفل؟ قال له اللي أحاول أسويه إني أحط مية البحر هذه كلها داخل الحفرة هذه. فضحك قال طفل يلعب يعني، الأطفال يلعبون يسوون شغلات غير منطقية كثيرة يعني ما هي واقفة على هذه. فكمل طريقه الرجل ووقف قال فعلا هذا اللي أحاول أسويه، يعني أن أضع شيء لا محدود في شيء محدود بكل بساطة. يعني هذا إيماننا تجاه الأمور الغيبية إن صح التعبير. أنا أوضح لك إياه كمثال. يعني هل نؤمن إنه يعني مثلا بالأمور الغيبية يعني كصفات جنة نار نسميها ملكوت إحنا في المسيحية، الذات الإلهية كيف شكلها بالضبط، وضع المعجزات على يعني جميعها من شق بحر إلى معجزات موسى إلى الأمور اللي صنعها الرب لما كان في اليهودية اللي هي فلسطين. نعم نؤمن فيها، لكن هل إيماننا إحنا ملزمين أننا نشوفها؟ لا، هو تفسير الإيمان معناه إيش؟ يكون لك ثقة يعني بأمور لا ترى أصلا. هذا تعبيرنا في الإيمان. لكن طيب شرح العقيدة موضوع ثاني. شرح أيوة. العقيدة موضوع. فأنت لما تشرح العقيدة لا ممكن توصل فكرة معينة عن المسيحية، عن الإسلام، عن اليهودية، عن معتقدك بشكل عام، إيش هو معتقدك. لكن لما تتكلم في الغيبيات مثلا أنت ما يمكن يعني توصل فكرة معينة مثلا عن المعجزات للي ما يؤمن بوجود خالق. أيوة. مثلا أيوة أنا أحب أتكلم في الموضوع أكثر، لكن موضوع التساؤل في الإسلام والمسيحية هذا لأنه عندي اختلاف في الرأي معك في هذا الموضوع، لكن أعتقد لو دخلنا في الموضوع راح نتحرك شوي من مسارنا. فلما تركت الإسلام هل كان هذا شيء معلن نوعا ما؟ هل قلت لعائلتك، أصدقائك، المجتمع في السعودية، هل كان في ردة فعل معينة واجهتها باتجاه هذا الشيء؟ هو في البداية لا، ما صار أي شيء معلن، ولا كان عندي رغبة أني أعلن هذا الأمر صراحة، لأنه له تبعات قاعد نشوفها حاليا يعني نعانيها إلى يومك هذا. أنا تركت الإسلام يعني فعليا، وبديت أعتقد باعتقاد وإيمان شخصي أنه المسيحية هي الأنسب لي في 2004، وبقيت على هذا الأمر إلى 2008. خلال هذه الفترة أنا طلعت لسوريا وتعمدت في كنيسة سريانية هناك زين. فلما رجعت بالبداية يعني في أقارب لنا يعني شافوني نوعا ما، لكن بلغوا الوالد بهذا الأمر يعني بطريقة غير تشكيكية، علشان ممكن نقول شيء كانوا يقولون إحنا ممكن نقول شيء يطلع غير صحيح فنطيح في مأزق. فتم تجاهل الموضوع هذا في البداية وعدت على خير. لكن خلال يعني نهايات 2007 اشتريت كمبيوتر خاص لي في طابعة، فقمت أطبع حاجة عن الكتاب المقدس في العهد الجديد اسمها الموعظة على الجبل، تعطيك بعض طريقة تعاملاتك مع الآخرين يعني بودية وبمحبة، كيف أتعامل مع اللي مثلا
يظهر لي العداوة. يعني موعظة على الجبل كانت مجموعة إرشادات للمؤمنين موجهة لغير المؤمنين بشكل عام. فكنت أطبعها وكنت أوزعها على السيارات. كنت خابر إعلانات أطباء العيون والأسنان يعلقونها عند المجمعات التجارية، كنت أسوي نفس الحركة بالضبط. فخلال الفترة هذه صار عندنا مناسبة في الإمارات. طيب، فرحت أنا والوالدة وأختي الصغيرة لهذه المناسبة. فلما رحنا هناك مناسبة زواج طبعا، وصلتهم في المكان المناسبة وقلت أنا يعني زواج نسوان، أنا ما أني قاعد، بروح أتمشى يعني استغل الوقت اليومين هذه. فرحت حجزت في دبي الفندق. وصلت تعبان، كنت منهك يعني، قلت أريح أنام والصباح رباح على قولته. ما حسيت إلا على الساعة 1 تقريبا صباحا إلا والباب يندق. يعني عادة حتى يعني في الأوقات هذه أظن خدمة الغرف أنهم يتصلون عليك قبل حتى لا يدقون الباب، يشوفونك صاحي ولا مو صاحي، أو يشوفونك مو موجود مثلا. فلما فتحت كان في 2 سعوديين لبسهم لبس سعودي مو إماراتي. احنا عارف خليجيين نميز لبسنا يعني بين الكويتي يعني السعودي يعني الإماراتي، نميز اللبس يعني. قلت خير، قالوا كل خير، لكن ودنا انك تجينا في استراحة خاصة للقنصلية السعودية في دبي، نبي نسألك عن شخص هو مفقود وانت صديق له. وفعلا اعطوني اسم شخص، لكن وصدقتهم انه يعني في مشكلة يعني على الشخص هذا يعني. قلت طيب انزل ملابسي، اغير ملابسي واجيكم. قالوا معلش نترك الباب مفتوح. ما استغربت الوضع، قلت اترك الباب مفتوح. تركت باب الغرفة مفتوح وغيرت ملابسي قدامهم. لما نزلنا عند لوبي الفندق، واحد منهم عند البوابة بعد ما طلعنا من اللوبي مسكني على يدي، مسكني بقوة يعني كأنه خايف لا انحاش ولا شيء. طلعت له قال ولا كلمة. هذا كان برا في مكان عام ولا؟ في عند بوابة فندق هذا وبالليل. أيوة. يعني استغلوا عدم وجود أحد في الوقت هذا يعني. فلما يعني هذا ما حسيت الا جانا سيارة اسعاف. سيارات الاسعاف هذه هي تنقلات المساجين حقين المباحث العامة في السعودية. يعني لما يصير عندك محكمة ولا نقل ولا شيء ينقلونك بسيارة اسعاف مكتوب عليها الهلال الأخضر السعودي ولا الهلال الأخضر السعودي واسعاف. فتحوا لي الباب من ورا، ولا زنزانة متنقلة يعني، من برا اسعاف ومن داخل زنزانة متنقلة. ركبنا السيارة، ركبوني ورا، سكروا الباب من غير قيد ولا كلبش ولا شيء، وركبوا قدامهم. واضح انه ما في مفر يعني، ما في امكانيه انك تطلع يعني او حتى تتكلم معاهم، لانه يعني كنت اشوفهم من فتحه صغيره بين كابينه القياده والمكان اللي جالس فيه انا، واشوفهم يتكلمون لكن ماني سامع صوتهم. فاثناء الطريق قفلوا هذا الكابينه، هذه الفتحه الصغيره اللي بالكابينه. فظليت ما ادري كم ساعه صراحه، طولنا يعني يمكن شغله 12 ساعه 13 ساعه وهم يمشون ما يتحركون. فوصلت المكان، قبل لا انزل صعدوا 2 عساكر كانوا لابسين عسكري، لكن ما انتبهت لنوع اللبس ايش هو، او تابع لاي اداره او وين بالضبط. فغمموني وقيدوني وكلبشوني، قيد بالرجل وكلبش باليد والغمامه اللي في العين هذه. فقعدت اول 3 شهور في سجن الحاير. انا ما ادري اني في السعوديه اصلا، ما كان عندي فكره اني بالسعوديه. اول كم شهر ما كان عندي فكره اني بالسعوديه الا لما بدا يعني ثاني جلسه تحقيق اظن او ثالث جلسه تحقيق بالعافيه دريت اني بالمنطق بالحاير في سجن المباحث اللي بالحاير جنوب الرياض. هذا بعد 3 شهور. اي طبعا، يعني ما كان عندي فكره انا وين كنت اصلا، ما كان عندي فكره وين كنت من الاساس. يعني تخيل يعني كان يجينا العسكري كان لابس مدني. كان انعزالي. اي كان انفرادي هذا كان انفرادي. فترة التحقيق كاملة استمرت 6 شهور، هذه كلها كانت انفرادية. ما كنت ممنوع اني احتك باي احد او اتكلم من وراء الباب، مع اني كنت اسمع مساجين يتكلمون من وراء الباب.
يسألون عن بعضهم البعض، أنت إيش اسمك وأنت إيش ما اسمك ومن الكلام هذا. فكنت متخوف. هم أعطوني رقم، يعني هم نظام بيع وشراء للبهايم، يعني كان يعطونك رقم تنسى اسمك تنسى هويتك، العسكري يناديك بالرقم هذا. ما يعرف أتوقع السجانين ما يعرفون نوعية قضيتك أو اسمك إلا بتوجيه من إدارة التحقيق بشكل عام. البني آدم أيوة. ينحط بالمكان الفلاني وبس، يتم معاملته بالطريقة الفلانية وبس، هم على هذا الأساس يتعاملون معك فيه. فهم ما يعرفون اسمك، ما يعرفون قضيتك، لكن تجيهم توجيهات معينة من إدارة التحقيق بطريقة تعاملهم معك. فخلال 6 شهور هذه تم التحقيق معي، وتم يعني من ضمن الشغلات الغريبة يعني أنا كتعذيب يعني اللي شفته من المساجين الثاني ما وصلت للمرحلة هذه صراحة. هم وصلوا لمرحلة الوحش على قولتهم، المرحلة ختموا اللعبة يعني في التعذيب. يعني كان يطلع أيوة. الواحد عندنا في الجماعي بالذات، كان يطلع الواحد يرجع ولابسه مليانة دم وبهدلة آخر بهدلة يعني. فكنا نرفض إنه يدخل أصلا الغرفة لين ما يتم معالجته. وفعلا يعني كانوا ياخذونه للطبيب، يضمدونه ويغيرون ملابسه ويدخلونه علينا. فقلنا عشان ما حد يتبلى علينا انه احد ضاربه ولا شيء، خاصه ان شفنا عينات غريبه بالسجن صراحه. يعني شفنا ناس مدعين النبوه، شفنا ناس مدعين انهم المهدي المنتظر، عد وغلط من العقليات، عد وغلط. يعني تشوف شغلات غريبه بالسجن هذا، تشوف الدواعش على الوهابيه، على حقين حزب الله، على الحوثي، على يعني تشوف معارضين، ناس متحولين دينيا. لا ما شفت صراحه، يعني ما شفت لا ملحد ولا مسيحي. يعني الفئتين هذه ما شفتها بحياتي بالسجن، يعني ما شفتها ابدا يعني. كلهم لكن قضايا شفت سياسية ثانية. ممكن، لا الأغلبية كانوا منهم في جدة، هم في سجن ذهبان حق الباحث اللي هناك، ذهبان الباحث. هم يعني تقدر تقول انه 95% من القضيتين هم في جدة مو في الرياض. أيوة. ف خلال ال6 شهور الأولى انتهى التحقيق، ورحت للمحكمة للمصادقة على التحقيق. ومن المهازل انه في موظف المفترض انه الجمعية السعودية لحقوق الإنسان، فكان يقول لي إذا أنت تعرضت للتعذيب لا تبصم. قلت بيصير ما يبصم؟ قال لا لازم يتبصم. يعني أنا صراحة يعني أنا آسف يعني حقيقة أني أول مرة أشوف يعني جمعية حقوق إنسان تابعة للدولة في العالم كله. ما في شيء عند ربعنا. هذه من الشغلات العجيبة عندنا. إيش الفكرة هنا؟ يعني يقول لك لا تبصم، وهو الموضوع أصلا ما هو باختيارك من الأساس. هو عارف إيش هو طيب مهم. الهدف انه هو عارف اني انا عارف زين انه ما في خيار بالموضوع من الاساس. فانت على اي اساس تجيني وتقول لي الكلمتين هذه يعني؟ واظن انه كان ماسك شيء بايده يسجل، يعني كان يسجل الصوت المناسب او الجمله المناسبه ويتجاهل الشغلات الثانيه. فهو كان يتوقع مني مثلا يتوقع مني انه اذا انت ما تعذبت بصم. يعني ممكن يقول، ممكن يسمع كلمه لا ابصم خلاص. فانا سمعها مني قلت لا ببصم كل الاحوال. قلت راح تفرق يعني؟ قال لا ما لازم تبصم. قلت خلاص دام كذا ببصم طبيعي، مو خيار بالنسبه لي يعني. هذه الجلسه الوحيده اللي شفت فيها محكمه على فكره. يعني ما صار لي محاكمه ابدا، وما صار لي نطق حكم ابدا، ولا صار لي اي شيء من هذا النوع. نعم الدواعش واللي عندهم قضايا امنيه فعليه قتل، يعني مواجهات مسلحه، هذول عرضوهم علشان ينطقون حكم القصاص بس. واتوقع انه يعني ناس كثيره تم التبلي فيهم. يعني مثلا يعني من الشغلات اللي شفتها، واحد شيعي كان معنا من الطائفه الشيعيه من الشرقيه، كانوا جايبين الرياض، حكموا عليه قصاصا وطالع مظاهره بس، لا اكثر ولا اقل. وهذا يعني صارت يعني مثل علامه الجوده عند الطائفه الشيعيه بالسعوديه، انه الواحد اذا طلع مظاهره كانه مرتكب جريمه قتل او تفجير او لابس حزام ناسف. هذه من يعني الشغلات المتعبه، يعني متعبه حتى لعقلك صراحه، متعبه حتى لعقلك انك ما انت قادر تستوعبها صراحه. شلون واحد طلع من بيته رافع لافته مطالب بحقوق
مو مطالب بانفصال دولة، ما هو مطالب يعني مو شايل سلاح ومو رامي بالهواء بسلاح عشان نقول ممكن رصاصة طايشة، نعطي فيها احتمالات هذه. لكن احتمال، وش الاحتمال، ايش اللافتة اللي طالب فيها مثلا بحقوق من الأساس، يعني كأن اللافتة هذه فيها رصاص مثلا، كأنها موجهة لقتلهم. كل ما يقابلنا عسكري أنتم تطالبون بأخذ الكرسي. يعني تخيل العساكر البدو الهمج هذول اللي مو متعلمين شيء، زين، يحاسب كل من دخل السجن يبي الكرسي، ميت على الكرسي. هذا تفكيرهم، هذا لا، أعلى هم مستويات. يعني الأخير، خصوصا آخر كم سنة. يعني تعرف، يعني حتى أطفال يتكلموا عن هذا الموضوع على الواتساب، آه، على مواقع غيرها. ممكن واحد يعني يحكم عليه بالإعدام بس بسبب كلام عن هذا الموضوع. للأسف الشديد من ضمن كيف؟ من ضمن الناس حتى اللي كانوا معي بالسجن، واحد أظن اسمه، صراحة ما أذكر اسمه، لكن فلان البريدي، ممكن نايف البريدي أو نواف، فلان البريدي من ضمن اللي انقصوا في المجموعة الأولى، مو أعلنوا أيام من ضمن مجموعة نمر النمر. فلان البريدي كان من ضمن المجموعة. هذا أنا وياه كنت بنفس الغرفة بعد التحقيق، بعد ما نقلوني إلى الجماعي أنا تقابلت وياه وجلست معه يمكن عدة أشهر بنفس الغرفة. ولد شباب كان صغير بالسن، لما يسمع طقة الباب قلبه يصير في ركبته من الخوف، فاهم علي؟ يعني ما كان عنده الجرأة أنه حتى يرفع صوته على عسكري. زين، راحوا قصوا. ايش التهمه اللي صارت مع، يعني حتى بنشرتهم اعلان حالات الاعدام اللي صارت، ما اعلنوا ايش تفاصيل قضايا الناس هذه. حكم بالاعدام وارهاب وبس، تفاصيل ما في تفاصيل. حنا علينا السمع والطاعه وخلاص، تفاصيل ما اعطوا اي تفاصيل. هذا كان موضوع مظاهرة بس، صح ولا؟ هو كان داخل في مظاهره، هو كان من القصيم وانمسك بالقصيم هو. جابوه للرياض وابعدوه حتى عن جماعته، او خافوا ان يكون في جماعه. ايوه، كان قاصر ولا تعرف؟ نعم، نعم، سامعني؟ ايوه، يعني كان قاصر بعد. كان قاصر لما كنت معه، كان قاصر لما كنت معه، أظن كان عمره 18 أو 17 سنة أيامها. شفت عينات، يعني جانا واحد مثلا دخل علينا ايدينه مكسرات من ما ادري ايش يسمونها، يعني مو من عند مفصل، يعني كانوا حاطين ايدينه بين بلكتين وكاسرينها، يعني جانا ايدينه صيرات مقوسات. تعرف كيف صيرت مقوسات؟ جبروها على ما هي، ما عالجوها وجبروها، لا جبروها وهي مكسوره، فصارت مقوسه بشكل كانه. هذه من ضمن المآسي اللي نشوفها بالسجن. ولا المصيبه لما تطلع من السجن انت ملزم تكتب ورقه، زين، لما يجيك اطلاق سراح تكتب تجديد بيعه. تجديد بيان. تجدد بيعتك لولاة الامر. طيب هذا اللي انشلت، هذا اللي تكسر ايديه، شلون راح يجدد لك البيعه؟ يحط يعني القلم بفمه ولا يكتب برجله؟ انت سببت له عاهه، سببت له عاهه بهذا الشكل. انت على اي اساس تطلب من هذا تجديد بيعه؟ المصايب الاكثر يعني كتبوا الناس، انا قابلت ناس من السجن بعد ما طلعت، يعني كتبوا الناس اننا نعتذر على الوضع اللي احنا سببنا لكم، نعتذر بس كذا خلاص، احنا اسفين، احنا كنا مشتبهين فيك وطلعنا. من العجائب اللي بالسجن، من العجائب اللي بالسجن انه الدوله تحاكمك على النيه. تخيل، يعني يا عبد الرزاق كان عندك نيه انك والله تصير معارض سياسي وتسافر لبريطانيا، بعدين غيرت رايك. ونيتك هذه كان في واحد من اصدقائك كان عنده فكره عنها، يعني كان يعرف انك كنت ناوي كذا وغيرت رايك، فهذا صديقك نشر المعلومه او تكلم قدام الشخص الخطا، راحوا يلقون عليك القبض بهذه الطريقه، ولهم حق يتحفظون عليك امنيا لمده 5 سنوات 3 سنوات، هم مزاجيه
الدكتور السالم اللي كان وكيل الوزاره للشؤون الامنيه، للاسف الشديد. هذا اللي يصير في دولة بوليسية، لما ما يكون في أي نوع من التوازن بين السلطات. يعني ما توصل معاهم لهذه الدرجة فقط، لا، هم علشان يضمنون أنك تكون محطم، حتى لو ما تعرضت لتعذيب جسدي تكون معذب نفسيا حتى بعد ما تطلع. لازم زين يصنعون معجزة معاك اللي هي تشويه سمعتك، ويتفننون فيها بطريقة مو طبيعية على فكرة. يعني أنا أتذكر الوالدة بعد ما طلعت من السجن كانت تقول كنا نراجع وزارة الداخلية، فكنا نجيهم الأسبوع الأول فيقولون لنا ولدكم كان عليه شبهة مثلا أنه كان يهرب أسلحة ويبيع أسلحة لناس معينة مطلوبين للدولة، لكن تعالوا لنا الأسبوع الجاي نعطيكم الخبر الأكيد. فيجون الأهل الأسبوع الجاي يقولون ولدكم ممكن كان متهم بقضية مخدرات، تعالوا لنا الأسبوع الثالث نعطيكم العلم الأكيد 100% إن شاء الله. فما يخلون تهمة وقضية جنائية أو أمنية ما يزرعونها في رأس أهلك، علشان لما تطلع أهلك نفسهم أنت شو مسوي؟ أنت شو مسوي بحياتك بالضبط؟ يعني كلمونا عن المخدرات، وكلمونا عن سلاح، وكلمونا عن إرهاب، وكلمونا أنك ما أدري شو مسوي، وكلمونا أنك تدعم مجموعات، وكلمونا أنك تستر على ناس، يعني ما في قضية. يعني من ضمن القضايا اللي مكلمين أهلي فيها يقولون ماسكين معاه حزام ناسف. وين أنا بدبي فندق وطالع من منفذ حدودي وتم تفتيش سيارتي وكل شيء، تابع على من أنت؟ حزام ناسف. هذا من ضمن الأمور. اي التهم اللي يحطوها على الكثير من هذول السجناء السياسيين. احيانا الواحد يفكر يعني هذول من جدهم ولا بيمزحوا. يعني يعني تشوف ناس ماسكينهم على قضية مظاهرة. هذه اعتقد كان في القطيف. ف حطوا على اعتقد 4 من هذول اللي اعدموهم السنه اللي فاتت تهمه لواط، كنوع من التشهير اعتقد. وشرعنت الاحكام بعد. وحتى لو تشوف التهم اللي حطوها على لجين الهذلول والناشطات، يعني شيكات كم 30 مليون دولار من قطر، حرابة. يعني بشكل عام شوفوا الواحد احيانا يفكر مين ممكن يصدق هذه الاشياء، لكن لما واحد يكون داخل هذه البيئة المنعزلة، ويكون بهذا القرب من هذه الدولة البوليسية، أعتقد أنه أسهل من ما أكثر الناس يعتقد أنه الواحد يصدق هذه القصص. للأسف الشديد أنه حتى يعني الناس ما فكرت أن اللي تبحث عن المال عادة لما تحصل حاجتها تبتعد عن الأكشن كله. خلاص الحاجة وصلت، أنا مالي ما بيجازف في المبلغ اللي وصلني 30 مليون دولار من قطر مثلا، علشان أروح أتكلم وأنا في السعودية، صح ولا لا؟ أطلع برا السعودية وبعدين أتفاهم مع السعودية. هم ما يفكرون بهذه الطريقة، لا، هم يفكرون أنه إحنا مسكنا عليه. هم يظنون أن قنواتهم الرسمية اللي تنشر هذا النوع زين، وإعلامهم الرسمي اللي ينشر هذا النوع، وحتى المطبلين لهم اللي على التويتر وفيسبوك وقنوات اليوتيوب اللي موجودة حاليا، وحتى من المرتزقة اللي في الأردن أو فلسطين أو مصر، يعني هذول كلهم يفكرون أن العالم جاهلة صراحة. يعني الناس عندها فكرة أنه ما في إنترنت إلى الآن، وما حد المعلومة ما توصل للناس، مفكرين أن عايشين في عصر جاهلي وراكبين جمل ونروح لدوامنا على حصان ولا على بغل ولا على براق ولا على اللي هو زين، ويفكرون الناس عايشة الدور هذا إلى الآن للأسف الشديد. لهم فترة طويلة بيستخدموا
الانعزال عن العالم إعلاميا في المعلومات بشكل عام فائدتهم وعشان يعطوا البروباغندا حقهم للشعب. لكن الحين أعتقد إنه في تغيير عملاق بيجي للسعودية للشرق الأوسط بشكل عام. وطالما موجودة الإنترنت وموجودة هذه الطريقة لتبادل المعلومات، اللعبة مختلفة اليوم. صح، أعتقد إنه راح نشوف تغييرات كبيرة بسبب هذا الشيء في للأسف الشديد إنه الدولة مصدقة عن جهات دولية أخرى. زين. أيوة. كلمة حد سيف يعني بالنسبة لبعض المنظمات التابعة للأمم المتحدة تحديدا، بعض المنظمات مو الكل، بعض الحكومات الغربية، بعض الحكومات الشرقية أيضا. السعودية مصدقة. أنت عارف يعني من ضمن القصص، أنا أعرف واحد كان من الأخوة مسيحي هو. زين. راح لنيوزيلندا وأقام هناك فترة، فعلشان يبهذلونه في حياته. زين. للأسف الشديد أحد البنوك اللي موجودة في السعودية كان لها فرع في نيوزيلندا. زين. فالبنك هذا ايش سوى في فرعه اللي في السعودية؟ قرر انه هذا الفلان عليه مديونية. طيب، فقاموا يطالبونه في مديونيته هذه في نيوزيلندا، وهو ما عمره اخذ قرض. انا عارف ولد نعمة والرجل ثري واسرته ثرية، مو بحال هذا الشيء هذا من الاساس، يعني مو مثل حالتي ولا حالتك من الناس من الطبقة المتوسطة. الرجل ما عمره مر من جنب مدرسة حكومية، فما بالك دخلتها من الاساس. فصار عليه فجأة قرض بمبلغ وقدره، فجأة كذا من الله نزل واحد من السماء، نزل على الأرض إنه هذا عليه قرض. نفس الحالة الوحدة من الأخوات موجودة في بريطانيا، اضطروا، تخيل، لأن الأوراق رسمية وصادر من بنك، اضطروا زين إنهم يبدأون بتسديد قرض ما هم ما أخذوها من الأساس. شوف، من ضمن البلاوي السوداء اللي تصير للي ممكن إنه يعني هو ما خوف الناس فيها، لكن أنا أقول للناس أنها تتوقع من الحكومة هذه أي شيء. هم شوهوا سمعتك عند أهلك، ما هم متعففين عنه يطلعوا لك البلاوي هذه من الأساس، يعني يخلونك أي شيء عند أهلك، فلا تتوقع منهم شغلة زينة لما تطلع بكل الأحوال. أنا ما بيخوف الناس من الشيء هذا، ولا أقول ولا ودي أقول للناس لا إذا كان عندكم إمكانية بليمت معين أنكم تتكلمون أو تنتقدون، لا تكلموا وانتقدوا، خذوا راحتكم في الليمت اللي أنتم قادرين عليه واللي قادرين عليه بكل الأحوال، علشان ما تضرون نفسكم أو مستقبلكم من الأساس. أي الواحد مهم إنه يعرف صحيح. يعرف إيش العواقب وإيش الاحتماليات اللي ممكن تصير، وبناء على هذا ياخذ القرارات اللي تناسبه. صحيح. لكن مهم إنه الواحد يكون مثقف في الموضوع وإيش ممكن يسوي، لأنه أي مثل ما قلت، مهما كان تصرفهم في مكر وخداع مهما كان تصرفهم غير قانوني دوليا، كأنه مصداقيتهم في العالم ما بتنزل مثل ما هي. هو مو المصداقية اللي ما تنزل. هم شوف، انت عارف اللي لك حاجة عند فلان وانت عارف ان فلان قاتل ومجرم، لكن تبقى حاجتك عنده، فانت مضطر انك تتعامل معه. هذا تعامل حكومات كثيرة مع حكومتنا صراحة. هم عارفين انه يعني مثلا قضية خاشقجي كمثال، يعني مرت ولا كأنها صارت من الأساس. كم تكلموا فيها الناس؟ شهر شهرين وانتهى الموضوع، ولا كأنه صار من الأساس. ولا وتم تشويه سمعة خاشقجي من الأساس. طلع داعشي ويدعم الأفغان ويدعم ما أدري منه
ويدعم القاعده وهلم جرب. يعني حتى مع قضية خاشقجي بعد اللي صار كان في يعني كان اللي صارت مصيبة يعني دبلوماسية دولية، فكان لازم يكون في نوع من ردة الفعل. لكن حسب اللي أنا لاحظته، حتى الدول الغربية اللي أخذت خطوات ضد هذا الشيء، كان بس موضوع مؤقت، إنه أوكي الحين لازم نتصرف بطريقة معينة، بعدين لازم نشوف مصلحتنا، ومن مصلحتنا إننا ندعم هذا النظام، وما من يعني يكون عنده نوع من المصداقية في النظام عندنا. فما يبدو هذا الشيء إنه يتغير، لكن أتمنى إنه على الأقل الشعوب حول العالم يكون عندهم وعي أكثر عن هذا الموضوع. كم كانت مدة اعتقالك؟ السجن كان من 2008 إلى 2012. إلى 2012، وهذا كله ما كان فيه محكمة ولا شيء؟ لا ما كان في أي محكمة أبدا. لما أيوة. جيت يطلقون سراحي، أخذوني من الغرفة إلى الإدارة العامة الجديدة على طريق الدمام، على طريق الشرقية، فطلبوا مني 4 كفلاء، اتصلوا على أهلي رفضوا، تميت عندهم من الصباح إلى المغرب. آخر شيء قالوا لي خلاص سجلنا تجديد بيعة، وجابوا لي سيارة تاكسي وأخذني، وطبعا أعطوني تعويض مبلغ وقدره. زين. يعني مدة السجن الكاملة ولا؟ إيه على مدة السجن، أعطوني مبلغ تعويض. قدرت أعتاش منه. يعني خلال أول إلى 2017 يعني تقريبا كنت ممنوع من السفر، ما كان مسموح لي إني أطلع جواز السفر من الأساس. لما بدأوا بنظام أبشر كنت ما زلت مسجل خارج الدولة، يعني ما جددوا لي إلا بعد ما جددوا لي الحالة هذه إلا لما طلعت جوازي، علشان يضمنون إني ما أطلع أسافر بطريقة أو بأخرى. لما سمح لي إني أسافر، يعني خلال الفترة هذه اشتغلت واستقريت في مدينة حائل، واشتغلت فيها طول الفترة هذه بعيدا عن الأهل، لا يؤذونا ولا نؤذيهم، وصلنا للحد هذا. يعني خلال الفترة هذه ب 2016 الأهل رفعوا قضية علي اللي هي حجر أو حاجة زي كذا، إنه هل في إمكانية إنه يتم الحجر عليه أو لا يسمح له بالتنقل أو العمل أو السفر بحجة أمراض نفسية، سحر، عين، جني نصراني داخلك. حطوا كل الاحتمالات، من ضمن الاحتمال الجن النصراني هذا بالذات، يعني يا صايبك عين يا جني نصراني راكبك. إيه هو ما في، هو عين ولا جني نصراني، ما في حل ثاني. أكيد. القاضي سوى حركة ما أدري هو كان قاصدها، لكنها جت لصالحي، إنه المحكمة تعين طبيب نفسي والأهل يعينون طبيب نفسي وأنا أعين طبيب نفسي، فيشوفون الوضع واعرض على الثلاثة هذولا. إذا شافوا لا راكبني جني نصراني ولا مجنون ولا مختل ولا اللي هو. فمن الصدف إنه اللي عينوا أهلي ما كتب فيني شيء، الرجال طبيعي، والمحكمة كتبت إنه طبيعي، واللي جبته أنا قال إن هذا ممكن الرجل يحتد شوية أو في عصبية، بس لا أكثر. هذا اللي جبته أنا ورطني أنا. عصبية. إيه لكن ما كان شيء يذكر يعني، لكن ذكروا لي مش مكتوب بالتقارير يعني، لأنه كان استفزني. يعني كان يجيب لي الموضوع أنت طبيب نفسي ولا شيخ دين، يعني كان يعرض علي يجيب لي شيخ يقرأ علي من الكلام هذا. للأسف الشديد مضيع كم سنة بحياتك بالجامعة علشان تجيب لي شيخ. يعني على الأقل ما حد قال لك راكبك جني نصراني. ها
لا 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 من لا لا الأطباء لا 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 قالوا طبيعي جدا ويشتغلوا ما في شيء، وطلعت منها. لكن يعني نشكر الله أن طلعنا من الموضوع هذا بشكل أو بآخر، وكملت حياتي بشكل طبيعي. صحيح اثنين من أخواني جوني في حائل مرة وتعرضوا لي في دوامي في مكتبي، لكن عدت على خير زين. أيوة. وتوفت وكيف الوالدة كان في 2016. في آم، دخلت الشرطة الدولة في الموضوع آه، ولا؟ جت الشرطة أخذوهم طلعوهم ثاني يوم كفالة ولا كأنه صار شيء أصلا من الأساس. إيه. أوكي. فتركت الموضوع طالما الموضوع يدخل فيه واسطات بلد، تدخل فيه موضوع الواسطة، هذه مصيبة من المصايب. فما راح تاخذ حقك بشكل أو بآخر. إيه أكيد. طالما انك مسجون بعد، حتى لو كنت بقضيه سياسه مو رده ولا ايوه، انت مسجون. انت هذه صمغه سوداء في حياتك صراحه. يعني طالما أنك مسلم سابق أو بشكل عام شخص غير مسلم في السعودية ما عندك حقوق. طبعا انت تتعاطى مخدرات، تتعاطى الجنس بإباحية، تتعاطى المشروبات الكحولية بإباحية أيضا بفرط وتتطرف. هذا عادي، هذه ممكن رجولة تتزوج 4 وتطلق وتتزوج 4 ثانيات عادي يجوز. لكن تصير مسيحي لا، حرام. هذا اللي يجوز، لكن هذا ما يجوز. هذا من المفارقات ربعنا، لكن الله يعين كل حال يعني. هذا اللي أيوة. يصير مع مجتمعنا، هذا اللي مجتمعنا، هذا الموجود. على قولة اخواننا المصريين في المثل المصري يقول المخرج عاوز كذا. أيوة. أوكي. الحين كان منع السفر بعد 2012 ل 2017 صح؟ وبعد هذه الفترة قررت إنك خلاص تهرب من السعودية ولا؟ لا صراحة آم، ما كان ببالي يعني. حتى بعد ما يعني سمح لي اني اسافر، ما كان ببالي اني اطلع، لانه القضيه انتهت، موظف ولا عندي مشاكل مع احد وشبه مستقر يعني. أيوه. فما كان عندي ما كان في مبررات اني اسافر صراحه. يعني ما كان في مبرر اني استقر بالخارج، لا كذا ولا كذا يعني. لكن صدف اني صار عندي اجازه 5 ايام 4 ايام تقريبا زين، فقلت اطلع لمصر اغير جو شوي. فلما رحت لمصر وانا راجع، موظف الجوازات قال عندك مراجعه لما اللي اخترعوها الجديده هذه يسمونها النيابه العامه المستحدثه أي. الحين. فقال راجعها. فانا من جهه قلت الوضع اكيد مو خطر، لانه لو كان خطر كان القي القبض عليه بالمطار اصلا على طول يعني. ما كانوا ينتظرون عندك مراجعه ولا غيره. رحت أيوه. لهم، صدف انه رجعت يوم الاحد الصبح ورحت لهم. فلما رحت قالوا لي نتصل عليك بعد 3 ايام. قلت طيب. ما اعطوني ايش الموضوع، ايش الفكره بالضبط. فاتصلت على شخص اعرفه صديق، هو موظف بالداخليه. قلت له الوضع 1 2 3، اذا يمكن تسال لي طالما احنا في وقت دوامات وفي النهار، اذا في امكانيه يا ليت تشوف ليش الموضوع. فقال ابشر. وهو كان موظف على الحاسب الالي، وكان عنده يطلع النوع هذا من الشغلات يعني. فكان يقدر يعطيك أيوه. يعني معلومات انه اذا كان عليك طلب ولا انت مطلوب ولا من الامور هذه. فتركته واهملت الموضوع الى الساعه 10 بالليل. اتصل علي بالليل على 11 ونص، قال وينك؟ قلت موجود. قال تحجز وتجيني. قلت ابشر بشوف اذا في حجز بجيك. قال لا انا حجزت لك وخلصت، تعال ارسل لك التذكره على الايميل. قلت حاضر. فلما رحت، وحتى يعني نزلت مطار الرياض واستاجرت سياره ورحت البيت، وحتى ما قال لي ادخل البيت يعني. حسيت انه في شيء يعني مو عوايد. عاده انا امون عليه ادخل البيت على طول من غير لا احم ولا دستور، امون عليه البيت. أي. فقال لي لا ما ينفع انك تدخل، نركب بالسياره. وقال لي ترى موضوع عن اهلك فتحوا عليك القضيه مره ثانيه، يقدرون يفتحونها عن طريق احد انسبائك
طيب. ف المرة هذه على حسب التقرير اللي قريته قال ما كنت أقدر، لو كان طبع كان يبين من اللي طابعه من اللي داخل الداتا حقته، لكن كل قدرت عليه إني أطلع عليه اطلاع فقط لا غير. فقلت وش تنصحني فيه؟ قال تتوكل على الله، لأنه خلال 3 أيام أول يوم يصير تجميد لحساباتك البنكية، ثاني يوم يتم منعك من السفر، ثالث يوم يتم التعميم عليك. يعني ما كانوا يبونك انت تجي من نفسهم، لا هم يبسون فيك السوالف هذه كلها عشان يمسكونك، لانه حتى مقدمه تجميد الحساب ومنع من السفر يعني يوحي للناس انه انت مسوي مصيبه. فاهم علي؟ ايوه يعني على طول يعني ايش مسوي انت، يجي ببالك ايش مسوي انت، ايش مسوي فلان، يعني حتى تلاعبهم في تشويه سمعه الناس يعني واصل لحدود مستويات عاليه جدا يعني. وأهلك كانوا بيحاولوا يفتحوا القضية اللي سجنتك من الأصل، صح ولا حقة الردة؟ اي نعم، قضيه الرده نفسها. أيوة. فبعد ما صار الشيء هذا قال لي نصيحه انك تحجز اليوم وتمشي. فدورت ما لقيت الا رحله الى تركيا قدامي، حجزت لها ورجعت للمكان اللي كنت ساكن فيه، حجزتها من المكان اللي كنت ساكن فيه انا، واخذت اغراضي ومشيت على تركيا. حجزت في فندق في تركيا في اسطنبول اسبوعين، 4 أيام وتم القبض علي. جوني شرطه تركيه لابسين مدني واخذوني من الفندق، قالوا انت عندك استدعاء بالسعوديه، والقضيه هذه بعد سالفه جمال خاشقجي، يعني اتضح لي بعدين انه الحرب اعلاميه لا اكثر ولا اقل، لكن ثاري فيه يعني مذكرات تفاهم وتسليم مطلوبين والى اخره من الامور هذه بين البلدين. فالقي القبض علي وتم نقلي الى سجن خاص بالترحيل، للترحيل فقط، الناس المرحلين يروحون للمكان هذا. ف تم توكيل محامي من جماعتي، كنت أعرف ناس مسيحيين في أمريكا وفي دول أوروبية، كانوا مشكورين، تم توكيل محامي. فلما شافوا المحامي استدعاني مدير السجن، قال لي إيش عرفك بالمحامي هذا؟ لأن المحامي هذا كان أظن له صلة بقسيس سابق تم إلقاء القبض عليه في تركيا، فكان مسبب له مركة سياسية الموضوع. قالوا لي خلاص تنازل عن القضية وحنا نروح لك للبلد اللي أنت تبيها بدون تأشيرة. قلت أوكي، ودوا لي على نيوزيلندا. قلت تشرط الآن. هي قالوا نيوزيلندا لا ما تحتاج تأشيرة من الأساس ما كسعودي. تحتاج. قالوا لي لا، أقرب بلد وين؟ واللي هي جورجيا. إيه. فاشترطت عليهم أني أوقع على التنازل عند باب الطيارة. وصلنا المطار ومعي شرطيين وأعطوني ورقة، قلت ما أوقع عند باب الطيارة بعد ما يختم جوازي، لما أسجل خروج ذيك الساعة أوقع لك اللي تبي. ففعلا تعدينا الجوازات ووقعوا جوازي وكل شيء، وطلعت على جورجيا. منها يعني الأمور تحسنت، ما عاد في صارت ملاحقة فعلية، ما عاد فيه، لكن تأثرنا بالأخوات السبيعيات اللي جن الجورجيا من فترة، من سنة أيوة. تقريبا. كنا موجودين بنفس الوقت، أنا كنت في جورجيا بنفس الوقت كنت فيها. فصارت ربكة على السعوديين بشكل عام أنه يتم التحقيق معهم، لأن أسرتهم كانت تجي تدور عليها فعليا، قبيلة كاملة كانت تطرد وراء فتاتين، يعني مسكينات لا حول لنا ولا قوة، المسكينات جاية قبيلة كاملة. أنا ما أدري شنو هالعار وشنو هالشرف اللي متوقف على امرأة صراحة. شيء مخزي، رجولة متصنعة لا أكثر ولا أقل. هذا اللي صار. أيوة. رحت لجورجيا. رحت لجورجيا، جلست فيها تقريبا ما يقارب 2 3 شهور تقريبا، لين ما رتبت أموري فعليا. لما جيت حجزت فندق وتذكرة ذهاب أو عودة إلى نيوزيلندا. زين. أيوة. على أني أروح نيوزيلندا وأقدم لجوء، فصدف أنه لقيت أرخص حجز على الخطوط الألمانية، من تبليسي إلى منشن، من منشن إلى سنغافورة، من سنغافورة إلى كرايست تشيرش.
فطلعت الطيارة، وصلت منشن، وطلعت من منشن إلى سنغافورة. لما وصلت سنغافورة نزلت من الطيارة، ولا موظف تابع للخطوط الألمانية حاط لوحة وحاط اسمي فيها، تفضل معنا موظفة دائرة الهجرة النيوزيلندية تبي تتكلم معك قبل لا تركب الطيارة المتوجهة إلى كرايستشيرش. فلما تكلمت معها قالت ليش رايح، ليش رايح كرايستشيرش، ايش تسوي، ايش ما تسوي، ايش عندك هناك؟ قالت معليش ما نقدر نخليك تكمل الرحلة. بكل بساطة أسباب، ما في أسباب. ما ايش يبغوك تسوي؟ تطلب لجوء يعني. هذا اللي اتضح لي، يعني ما كان في أسباب واضحة، لأنه هم ما ذكروا لي ولا سبب. قالوا معليش حظا أوفر معنى كلامها أنه مرات قادمة أنك تروح نيوزيلندا وتشوف نيوزيلندا. فأنا راجع ما كان لي حل اني يلا ارجع على نفس الخطوط على تبليسي. فلما وصلت منشن طريق العوده، كانت طريق العوده من سنغافوره منشن تبليسي. فلما وصلت منشن كلمت صديق لي وقلت له كلم الشرطه اللي بالمطار، بما انك انت عارف لغتهم، وشوف هل يستقبلون تقديم اللجوء ولا لا، خاصه انه ما في تاشيره ولا شيء، انا طالع ترانزيت، يعني ترانزيت طالع من وشوف. فاتصل عليهم فعلا وقال خلوا يجينا على طول، استقبلوا اهلا وسهلا فيه. واستقبلوني كاللاجئ، مجرد استقبال، مجرد اكشن لا اكثر ولا اقل. لكن ان شاء الله تتعدل. ايوه اوكي. فاستقبلوك في ميونخ وقدمت طلبك للجوء نعم. وهذا كان متى؟ صراحة ما أذكر بالضبط، لكن أظنه في شهر 5 2019. شهر 5 يعني لك أكثر من 6 شهور لا أنا الآن يعني لي في النظام. في 13 2 أكمل 9 شهور، أدخل بالعاشر. أيوة وكيف كانت خبرتك طلب اللجوء في ألمانيا؟ كيف صفر. صفر؟ ابدا بالنسبه لي، يعني كانت عن جيتي، يعني كانت خبرتي، ما كان عندي الفكره الكامله عن موضوع اللجوء. يعني كمثال في نيوزيلندا كان ينتظرني محامي هناك راح يرتب لي الامور كامله، يعني ما كنت بحاجه اني اسال ايش راح اسوي ايش ما راح اسوي، كان في ناس تنتظرني بنيوزيلندا. فانصدمت بالواقع واضطريت اني اتعامل مع الامر بشكل شخصي، يعني اني انا اللي اقدم، يعني اروح اقابل، ما كان عندي فكره ايش نوعيه الاسئله، ايش هو المدينه او ناس، تركيبه سكان المدينه اللي انت تتقابل معاهم او تكلمهم، ايش هي الامور المهمه للاجئ انه يقدمها، شغلات كثيره. يعني انا ممكن اقول لك انا عني شخصيا انا ما اقدر اقدمها يعني للعلن، ممكن غيري كثير يقدرون يقدمونها مثلك مثل ناس ثانيين. يعني مثلا الظهور بشكل واضح في وسائل التواصل او قنوات معينه هذه تفيدك. لكن انا شخصيا اقول لك يا صعب اني اقدم هذا النوع من الامور حاليا، طالما اني عندي رفض صراحه، لاني ماني ضامن الوضع، فصعب اني أيوة اقدم على هذا الشيء من ناحيه الاسم او الشكل. أيوة لكن أنت في ناس كثيره قلت عندهم القدره. أيوة القدرة أنك تقدم أدلة ولا كيف؟ إيش ادله ما ادله ادله مظهرك الفعلي، وجهك، صوتك، أيوة اسمك الكامل، امورك هذه اذا كانت ظاهره للعلن وللعالم بشكل واضح، فهذا دليل انك فعلا وضعك خطر. لكن هذا ما يعني ان وضعي انا مرتاح، انا وضعي ايضا خطر، لكن طالما عندي رفض يزيد خطوره اني اظهر للعالم بالنسبه لي. أيوة أكيد. أنت قلت عندك رفض. لما جاك قرار الرفض، هل كان في أسباب أعطوها لرفضك؟
الرفض. ليش تتوقع رفضوك؟ اتوقع رفضوني لاني جاي من جورجيا، لكن ما كانوا كاتبين هذا الامر. ايوه. جورجيا ايش ما هي كان؟ ضمن جورجيا ما هي ضمن دبلن ولا شنغن. طيب، لكن هي ايوه، بلد آمنة بالنسبة لهم. فهو شوفوا أصر إنه يسألني كثير المحقق فيها عن جورجيا. لكنك جورجيا بلد آمن، وجورجيا راح تدخل مستقبلا في شنغن ودبلن. قلت إيه، لما تدخل في دبلن هذيك الساعة رحلني، ما عندي مشكلة. لكن حاليا إذا بنتين قبيلة كاملة لحقتها لجورجيا، أنا وش بيسوون فيني؟ بيدفنوني أنا الغير المعروف والمجهول، يدفنوني ما حد داري يعني من الأساس. فما اي. بالك بالناس اللي ظهرت العالم. ما اعطوك اي اسباب للرفض؟ الأسباب كتبوا أنه قضيتك غير منطقية. المحقق للأسف الشديد سألني سؤال أظنه احتد من طريقة إجابتي. زين، احتد فعليا. أنا ما أدري، ومو أخذها على أني أعاند فيه، أو أنه أخذها يعني أنه انجرح كبرياء أو برستيج وانجرح شيء من الكلام هذا، ما أدري صراحة. لكن سألني سؤال، قال لي عن إيش، من ماذا تتكلم يعني أساس المسيحية. قلت عن إيش تتكلم؟ عن الله، عن الأنبياء، عن الكتاب المقدس، عن التعليم؟ حدد سؤالك، يعني سؤالك مو واضح، سؤالك في عموم، في تعميم، ما هو سؤالك ما هو واضح. يعني كانك تقول عرف لي المسيح، أنا ما أقدر أعرف لك إياه بجلسة من الساعة 8 إلى الساعة 3. يعني الموضوع يبي عقيدة قائمة ولها أتباع ولها كتب ولها مؤلفاتها الخاصة فيها ولها أفكارها الخاصة فيها، ما راح أشرحها لك وأحصرها لك في الطريقة. قلت له حدد لي السؤال. قال لا، أنت ما تعرف شيء عن المسيحية. المسيحية تتكون من الرحمة والمحبة. قلت يا أخي هذه تلقاها عند البوذي، تلقاها عند الملحد، تلقاها ما لا علاقة بالموضوع. قلت له كذا. فهو شلون تتكلم بالطريقة هذه؟ أظنه يعني حتى كان في الأسئلة كان يطالع لي. لما تكلمت معه بهذه الطريقة وابتسمت، أنا ضحكت من السؤال أصلا. فقال للمترجم قول له لا يضحك، احنا في موضع جاد. انا رديت له على طول، قلت للمترجم قول له هو ما له علاقه في ملامح وجهي ايش يسوي فيها. انا ماني مضطر يعني ابكي عندك واسوي دراما عندك علشان تتقبلني. انا ماني جالس في بيتك. يعني اول شيء يقولوا فهو اتوقع اخذها على محمل انه شخص. هي يعني قضية شخص مسيحي تارك للإسلام في السعودية وتعرض على استهداف بسبب معتقداته. ما هو شيء غير منطقي، شيء يعني يصير بشكل معتاد. كأنه المحقق بيعطي الاهتمام لقضيتك حسب مفهومك للمسيحية، وش هي معتقداتك بالضبط. هل في أهمية إطلاقا لأنك يكون عندك أي مفهوم للمسيحية؟ صح، هو أنت مسيحي وأنت تجي من بلد فيها اضطهاد واضح لهذه الفئة، فدرجة فهمك للمسيحية وآرائك الدينية مو المفروض تلعب أي دور هنا. للاسف الشديد، للاسف الشديد، انا اقول لك صراحه. هم يعني احيانا كنت احس انه حتى يتم لكن توجيهك تحس انه خلال هذه المقابلة كان في تركيز غير مبرر على تفاصيل معتقداتك، صحيح؟ لا، من ضمن الامور الغريبه كلمني عن الامور اللي قدمت للمراه السعوديه. فقمت اضحك، قلت انا شايفني اسمي ساره مثلا، ايش علاقتي بقياده المراه؟ ايش علاقتي انها تسافر بمحرم ولا دون محرم؟ ما لي علاقه بالموضوع هذا. انا لما اقدم لجوئي على اني امراه، هذيك الساعه تكلمني وتناقشني بالموضوع هذا، ما عندي مشكله. لكن انا جاي بقضيه معينه تختلف عن الامور اللي انت قاعد تمجد فيها الخطوات اللي يسويها محمد بن سلمان او ابوه او تركي آل الشيخ. اي، هذا موضوع انا لاحظته، يعني وارد في قضايا كثير. حتى
حتى القضايا اللي تم قبولها مثل قضيتي أنا، كان في تركيز غير مبرر على معتقداتي وأسباب معتقداتي وتفاصيلها. وأعتقد أنه في يوم المقابلة كان حسب حسن حظي كنت يعني كنت جاهز أني أناقش الموضوع بشكل مفهوم، وممكن بشكل مقنع، وممكن يكون هذا من الأسباب الأساسية لقبول قضيتي. موضوع غير منطقي نهائيا إنه يدخلوا في هذه التفاصيل لما يكون الموضوع المهم أمامنا هو إنه عندنا دول مثل السعودية تستهدف أي شخص عنده رأي مختلف من الرأي القانوني، الرأي العام. أوكي. أوكي، يعني الحين ما تتوقع في الأخير كان في أي نوع من ما أدري تمييز التخريب، شيء يمكن من السلطات السعودية ممكن تكون أثرت على قضيتك، ولا تتوقع إنه بس موضوع إفراط في المسؤولية عند المحكمة؟ أظن أن المحكمة عندها سوء تقدير بشكل عام، مو بس علي قضيتي أنا صراحة. أي. يعني أنا ما أتكلم عن نفسي في هذا، بشكل عام عندها سوء تقدير تجاه الناس بشكل عام. يعني أتذكر أنه حتى من شهرين طلعت تقارير صحفية أنه المحكمة اللي في المدينة اللي أنا فيها قاعد تبالغ في إصدار قراراتها تجاه طلبات الحماية واللجوء المقدمة لها، تبالغ في ردودها، تبالغ في توجهها بشكل عام. يعني الرفوضات ما هي على شخص ولا واحد، يعني الرفوضات بالجملة صراحة. ممكن لشغلات لها مبرر أو شغلات أخرى غير مبرر. يعني المستغربة من ضمن الأمور اللي مستغربة حقيقة أنه أظنك أنت وأخ ثاني أنتم الوحيدين اللي تبقوا لكم زين. بعدها ما عاد قبل واحد يا رجل، خاصة اللي جايين، تتكلم من السعودية بالذات بشكل عام. إيه. زين. ما أتكلم عن وضع الأسر، يعني أنا يعني كان في أسرة سعودية في الكامب اللي أنا كنت فيه، زين. جاهم رفض أسرة كاملة مكونة من أم وأبناء وبنات. وتعرف قضيتهم من إيش كانت؟ لا صراحة ما عندي تفاصيلها، لكن أنا ما أقول لك إنه جميع الرفوضات ما هي مبررة عشان تكون بالصورة، ولا أكون ظالم بعد حتى السلطات هنا يعني. لكن عندهم مبالغة زين في طريقة تقييمهم للأمور. ما بيقول تشدد، لا أنا أقول ممكن طريقة إصدار أحكامهم متطرفة بعد، مو بس يعني مش مبالغ فيها، لا متطرفة، أسوأ من المبالغ فيه بأشواط صراحة. في بعض الناس في بعض الحالات لا تشوف أنها مبررة. التطرف أنك تبالغ جدا، يعني مو بس أنك تبالغ جدا في إصدار حكمك تجاه هذا الشخص. يعني إيش المبرر عندك أنه فلان جاي من بلده مباشرة في طيارة ونازل عندك هنا، زين، وترفضه بكل بساطة. هذه من ضمن الشغلات الغريبة صراحة. لكن ما عدا الناس الثانية اللي جاية من 16,000 دولة وكلها ممكن أنه يقدم فيها طلب حماية ولجوء ويجيك وتقبله. في تضارب في الأمور هنا، في تضارب مش طبيعي. بعدين عندك الأعزب وضعه أسوأ بكثير من العائلة وضعه كويس ترى صراحة، يحسدون العوائل. يعني تمنينا كان عندنا عوائل خلصت أمورها من زمان يعني. لكن الأعزب صار سيء. أعتقد إنه في مشكلة كبيرة في
سوء تقييم هذه القضايا من كل النواحي هنا. يعني في ولايتنا مو في ولايتنا فقط. ولايتنا فقط. أعتقد يعني أعتقد ما هي بس في ولايتنا بصراحة. أعتقد أنها يعني حول العالم عندنا هذا النوع من الثقة. يكون عندهم ثقة بمنظور معين لقضية معينة. كثير من الحالات تشوف واحد يعني تعرف إنه ما عنده قضية، بس يمكن لأنه يعرف يتكلم راح يقبلوه. صح. ممكن. كيف تتوقع الأمور تمشي من هنا؟ هل عندك نظرة للمستقبل من هنا؟ هل عندك بالنسبة لي أي إيش تتوقع يصير؟ أنا أتوقع إنه لازم يجي وقت يعطوك حقك القانوني للجوء. لكن متى هذا الوقت؟ يعني أتمنى إنه يكون قريب. عندك خطط شيء آخر؟ هو الواحد هذا الآن حاليا شوف أي. شوف يا زكي، هو بكل بساطة الواحد لما يكون عنده رفض مستبعد موضوع الخطط حاليا جدا صراحة. أيوة. الرفض يسبب لك شلل على المستوى التعليمي، على المستوى الأكاديمي، على المستوى العملي، الاجتماعي، النفسي. صراحة هذا يسبب لك جمود مؤقت للأمور هذه. أيوة. مؤقت. أنا أي يعني أتوقع إنه نفس الشيء لما واحد يكون في كامب. يعني أنا ما طولت هناك، لكن حتى واحد يقعد شهرين، ما أدري، الواحد يحس أحيانا إنه العقل بيموت خلاص، ما في شيء. صحيح. صحيح. الواحد تشوف عينات هناك غريبة، تشوف عينات غريبة هناك أصلا. أوكي. شكرا على مرافقتي اليوم وتكلم عن هذا الموضوع. عندك إضافة أخيرة، شيء تبغى تقوله ولا تسأله ولا؟ أبدا، شكرا لك. أوكي. شكرا لكم على المشاهدة، وإلى المرة القادمة.